السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. عواشر مبروكه، الله يدخلها عليكم وعلينا بالصحة والسلامة وطول العمر وباش ما تمنيتو ان شاء الله في هذا رمضان. اليوم جيت نشارك معكم السفوف ديالي، عاد وجدت وطحنت نقيت. دابا ان شاء الله غادي نشارك معكم بحال كل عام. سمحوا لي شحال هادي ما نزلت شي فيديو، راني كانت عندي ظروف خاصه، ولكن اليوم جيت غادي نشارك معكم السفوف ديالي. هاد السفوف هذا هاد العام غادي نزيدنا فيه واحد المكون، زيدنا فيه واحد المكون بسيط، زيدت فيه الطحين ديال الشوفان. انا غادي ندوزو المقادير. بسم الله على بركة الله. عندنا هنايا كيلو ديال البيان محمر ومطحون حتى كيطلق الزيت. شوفوا كيفاش كيطلق الزيت ديالو. عندنا هنايا كيلو ديال الجنجلان حتى هو كنحمروه عاوتاني كيطلق الزيت كيرجع ميدم. عندنا هنايا الشوفان 250 غرام ديال الشوفان حمصناه وطحناه. عندنا هنايا 3 ديال المغارف ديال حبه حلاوة، النافع حتى هو 3 ديال المغارف. عندنا هنايا كيلو ديال النوا قسمناه نص كيلو عدلته يعني حتى كيطلق ديك الزيت، ونص كيلو خليته يعني حرش هكذا مهرمش. وهنايا عندنا إيلان حتى هو 250 غرام عاوتاني محمص ومطحون. هنايا عندنا نص كيلو ديال الزبدة. الزبدة كنبقاو كتغلي حتى كترجع noisette. شوفو كيفاش نيه. عندنا هنايا عاوتاني زلافه ديال الزيت اللي قلينا فيها النوا. عندنا هنايا زلافه ديال الجنجلان يعني كنحمصها كنطيحوها هكذا. عندنا مغروفه ديال القرفه والكوزه والمسكه. عندنا الطحين، انا عملت كيلو ونص ديال الطحين. هاد المكونات كاملين عملت فيهم كيلو ونص ديال الطحين. صافي دابا غادي نجيب واحد القصعه وغادي نخلط. وعندي هنايا 250 غرام ديال النوا حمرته، هذا غنعملو غير نتزيين وصافي. دابا غادي نخلطو النواشف كاملة. هاد الطحين ديال الشوفان سبحان الله عرفتي ملي كيتحمر كيعطي واحد النكهة واعرة. اول مرة كنجربو، اول مرة كنعمل فيه هاد، غادي نعملو ديك القرفه ديال ديك الكوزه. قبيلتي كاع ما قلت لكم بلي على السكر glacé. عندي هنايا انا كنعملو مسوس باش كنعملو واحد الكاس ديال العسل، كنعمل غير نص كيلو ديال السكر glacé. صافي كنغربلوه، ضروري نغربلوه، كيكون فيه شي حبيبات هكذا كيكونوا. صافي بسم الله نخلطوا دابا هاد المقادير مع الطحين مع داكشي، ضروري خصنا ندخلوه مزيان لان باش ملي كنعملو النوا وداكشي كيكون معلق كيطلب مننا خصنا نفركوه مزيان باش كيتطلق. كنخليو الزيت والزبده هي الاخرى. صافي انا ما كنبغيش نبين لكم التفاصيل كاملة ملي كنت كنقي وملي كنت كنحمر وملي كنت كنطحن، يعني باش ما كيجيش الفيديو طويل. يعني اي واحد كيعرف بلي انك كيحمص الحاجة وكتنقى وكتغسل، يعني باش ما يجيش الفيديو طويل، الانسان يكون كيشوف الفيديو باش ما يقنطش. دابا غادي نعملو ديك الجنجلان. بسم الله. يعني ضروري كخصو الفريك يطلب الوقت، يعني الجنجلان ملي كيتعلق هو bien ولا noix ضروري خصك تبقى يعني انا كنشوف الناس كيعدلوا ديك الزيت اللي كيقليو فيه noix، كيطيحوا فيه ديك الطحين وهادي باش كيجيهم خفيف، باش كيجمع لهم داكشي. انا ما كيعجبنيش، يعني كيعجبني نعدلو هكذا، يعني ما كنغيرش فيه. مره هاد العام غيرت فيه، زدت ديك الطحين ديال الشوفان، صافي نقصت من الطحين وعملت طحين الشوفان. غادي نعملو عاوتاني ديك bien، شفتو bien كيفاش كيتعلق، كيطلق الزيت. صافي غادي نعملو هو ديك ال noix، غادي نخدموه مزيان وغادي نرجع معكم تشوفوا كيفاش طلقنا الطحين. صافي دابا بعد ما فركناه غادي نكبوا له الزيت. غادي نكبو ديك الزبده، صافي دابا غادي نخدموه مزيان، غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال السفوف، هانتوما كيفاش جا واعر. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تعملوا abonner وتفعلوا الجرس باش يدخلكم دائما الجديد ديالنا. بالصحة والراحة وعواشر مبروكة وداخلة عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وباش ما كتمناو إن شاء الله. فيديو آخر إن شاء الله، إلى اللقاء.